زعما العيالات ما يقدر عليهم اللي خارقهم. شوفوا كيفاش بغات تنصب على راجلها وباش دير راسها حامله باش ما يرميهاش للزنقه، حيت هو رابح مليون دولار في اللوطو. يعني هو بغى يمشي يعيش حياته وبغى يطلقها حيت هي كان عايش معاها في دارها، وبغات دير اي وسيلة باش تبين باللي راها حامله، يعني حتى ولو كان داكشي تقرير طبي مزور. المهم ما بغاتش تفارق عليه، ضروري خصها تستافد من ديك الغنيمة اللي ربح. شوف معايا انت دابا، هاي دابا خصها تخرج ليها، ومشات خرجت التقرير الطبي وعطاتو للزوج ديالها، قالت له ها هو التقرير الطبي ديال مرتك راها حامله وكذا وكذا. يعني شوف كيفاش داير الديكور الاخوان. هادشي كامل دارته باش تبين باللي راها حامله وهي ما حاملاش، باش ما يرميهاش للزنقه حيت هو رابح في اللوطو. يلا شوف معايا الديكور كيفاش داير. ها انت والله حتى العادة والدراري، بارطاجوا المتابعة الدراري باش نبقى نزيد لكم من هاد القصص التي فيها عبر. يعني هاد الزوجة هادي طماعه، يعني ماشي مزوجه بهاد الراجل هذا حيت على ود الجمال ديالو، على ود خدمته، لا مزوجه به وحيت لقاتو باللي ربح في اللوطو بغات تستولي له على الاموال ديالو وتمشي تعيش حياتها وتعيش كذا وتعيش. شوفوا كيفاش داير. ولكن راه الفرمليه راه كتبات في ديك التقرير، كتبات فيه واحد اللعيبة وبينات على ان داك التقرير راه غير مزور. يعني الفرمليه راه حابكه حتى هي، راه قالت له هذا التقرير هذا، يعني هذا التقرير هذا راه مزور، راه ماشي حقيقي. شوف اخرى كيف وجهها كيفاش تبدل، او وجهها تبدل. قال لها انت تضحكي عليا، انا جيتي عند الفرمليه كذا باش كذا هذه، وطلعت باللي هذه راه كتعرفوا، هاد الفرمليه هذه طلعت باللي كتعرف راه الزوج ديالها، كتعرفوا باللي راها الام ديالو. هاد الفرمليه طلعت هي الام ديالو. يلا حتى هاد الزواج ديال النصارى كي داير، علاش هي ما كانتش عارفه باللي هذه راه امو ولا؟